معاكم دكتور عبد الرحيم لكلوك، استشاري الاطفال وحديث الولاده. الحقني يا دكتور، ابني جات له الصفرة ومش عايزه احجزه في الحضانه، اروح بيه فين؟ طب ما انت مخضوضه كده ليه؟ موضوع الصفرة ده موضوع شائك قوي، في ناس كتير قوي بتتخض بسبب موضوع الصفرة، وهو بيكون موضوع بسيط الا في حالات نادرة قوي بيعمل مشاكل. نتيجه بقى واحدة واحدة نقول انواع الصفرة وعلاجها، وازاي اخلي ابني اصلا ما يجيلهوش صفرة، وهل لو جات له صفرة لازم يتحجز في حضانة ولا في حلول تاني. مبدئيا كده في انواع للصفرة، في صفرة فسيولوجية، في صفرة مرضية، في صفرة تكسيرية. الصفرة الفسيولوجية بتبقى صفرة عادية ساعات كتير مش بتحتاج حضانة، ولكن في نسب معينة لازم بتحتاج حجز في الحضانة، أو ممكن تاخد بدائل أخرى هنقولها في آخر الفيديو. الصفرة الفسيولوجية دي غالبا بتظهر بعد تاني يوم، بعد تالت يوم، لكن مش أول يومين. أول يومين لو ظهرت الصفرة عند طفلك ابدأي اقلقي، خاصة لو الفصيلة بتاعتك O أو سالب، لأن دي بتكون صفرة تكسيرية. يعني إيه؟ يعني دم ابنك بيتكسر، وبالتالي هيحصل له أنيميا، والصفرة هتزيد وممكن توصل لدرجات توصل للمخ لا قدر الله. دي الصفرة اللي إحنا بنخاف منها. فلو ابنك ظهرت عنده الصفرة أول يوم أو تاني يوم، اجري على طول على الدكتور، او لو الفصيله بتاعتك او او سالب برضو من اول يوم هتجري على الدكتور، لان ممكن تكون الصفرة دي مضره لابنك. بالنسبه للصفرة الفسيولوجيه تبقى صفرة بسيطه بتعدي وما بتقلقش. بالنسبه للصفرة المرضيه دي ممكن تطول شويه، تقعد اكتر من اسبوعين، من 3، من شهر، من شهرين، وبيكون ليها سبب بالنسبه لي واضح. مثلا بيبقى فيه كسل في افراز الغده الدرقيه، وبيبقى محتاج تظبيط للغده وعلاج للغده العمر كله، عايز اقول لكم. وبيبقى تشخيص المشكله دي بسبب ان ابنك الصفرة طولت عنده. في حاجه اسمها صفرة لبنيه، ودي بيكون سببها لبن الام، ولكن مش معناه اني انا لازم اوقف لبن الام، ولكن هنرضع ونتابع الصفرة. والصفرة اللبنية دي نسبتها مش بتبقى عالية قوي، ولكن ممكن تطول، يعني ممكن تقعد شهر، ممكن تقعد شهرين. انا ابني كانت عنده الصفرة دي وقعدت شهرين ومفيش مشكلة وما اتحجزش في حضانة ولا حاجة. ومش لازم عشان ابنك جات له الصفرة ندخل لبن صناعي زي ما ناس كتير بتلعب في ودانك وبتقول لك القصة دي. مبدئيا في الصيف الصفرة بتزيد، الحر بيزود ظهور الصفرة. احنا دايما الحضانات بتشتغل في الصيف، وفي الشتاء بتبقى مش شغاله، ده بسبب ان الجو الحر بيزود ظهور الصفرة. اذا نعمل ايه لما ابنك تكون عنده صفرة؟ يقعد في جو طراوه، شغلي التكييف، رضعيه كويس، لان قله الرضاعه دي بتزود ظهور الصفرة وبتخليها تطول. بالنسبه بقى للسؤال اللي اتقال لنا في اول الفيديو، واللي كانت الأم مرعوبة بسبب إن ابنها محبوس في حضانة، مبدئيا هنشوف نسبته كام. في نسب ما بتكونش محتاجة حضانات، في دلوقتي بدائل كتير موجودة، في جهاز الكبسولة ده بيتحط فيه الطفل 4 ساعات مثلا في اليوم وبيروح معاكي. واحنا بنخاف من الحجز في الحضانة برضه من قصة ان احنا نفقد اللبن طبيعي، لان ابنك اللي محبوس في الحضانه ده لمده 3 ايام او 4 ايام متواصل بيرضع صناعي وبيعرف طريق الصناعي، وانت لبنك بيقل، فبالتالي هتلاقي بعد ما يخرج هتلاقي مشكله في ان انت تكملي الرضاعه الطبيعي. فموضوع الكبسوله ده حل كتير قوي من الجزئيه دي، وبيتحط 4 ساعات بس، بيخرج معاكي في البيت لمدة يومين 3 والصفرة بتقل. ده في نسب الصفرة البسيطة. النسب العالية قوي اللي بتحتاج حضانة لفترات طويلة أيام وأسابيع، دي بتبقى صفرة بقى أعلى من 15 و16 و20 وحاجات زي كده. دايما معظم الأطفال ما بتوصلش للمراحل دي. النسب البسيطة ممكن نحطها في جهاز الكبسولة، أو ممكن كمان دلوقتي في جهاز صفرة بتاخديه معاكي في البيت، بتبقي نايمة على السرير وابنك نايم جنبك ومحطوط عليه يومين 3، الصفرة بتقل بدون ما نفقد الرضاعة الطبيعي. ده كان موضوع
الصفراء. لو في اي سؤال او اي استفسار سيبولي في الكومنتات. معاكي دكتور عبد الرحيم مكلوب، استشاري الاطفال وحديث